السلام عليكم. المهم غادي يكون الفيديو زوج في الياس. غادي ندير واحد ليكزيرسيس لا بارتي اللي درناها المره اللي فاتت باش نفهموا بها اكثر. فاليكزيرسيس عندنا واحد البينيفيس كونطابل. ديفيسيت دو ليكزيرسيس 2018 150000 دون 50000 دامورتيسمون. ريانتيغراسيون يعني توتال تاع ريانتيغراسيون 500000 وديديكسيون 50000. شنو قالنا في الاخر؟ ديتيرميني ريزولتا فيسكال او تيتر دو ليكزيرسيس 2019 يعني نخرجوا الريزولتا فيسكال تاع 2019. سؤال زوج calculer l'IS théorique et la cotisation minimale pour l'exercice 2019 sachant que عطينا واحد les informations على les produits. Déterminer l'IS dû يعني l'IS اللي غادي نخلصوه هو l'IS dû au titre de l'exercice 2019. Procéder à la régularisation de l'IS sachant que la compte prévisionnelle est 140000. المهم غادي نتريتيو كل كيستيون بوحدها. المهم انايا درت هذا يعني واحد ليكزيرسيس بسيط اللي عطيت ديجا فيه ريانتيغاسيون ديديكسيون كلشي باش يعني نشدو هاد لابارتي مليح، نشدو كي نديرو نخرجو في ريزيلتا فيسكال، كي نديرو نشدو نخرجو لي اس دي وداكشي. عاد من بعد باش نفوتو لابارتي اللي جايه شويه صعيبه هي انه نتعرفوا على لي ريانتيغاسيون ولي ديديكسيون. المهم على بسم الله غادي نشوفوا الكيسيون الاولى هي ديتيرميني ريزيلتا فيسكال او تيتر دو ليكزيرسيس 2019. غنشوفوا هي سوليسيون. الريزيلتا فيسكال شنو كتساوي لنا؟ الريزيلتا كونطابل اللي هي هي بينيفيس كونطابل 830000 بلس ريانتيغراسيون. لي ريانتيغراسيون شنو هما لي شارج نون اكسبتي نون ديديكتيبل موان لي ديديكسيون هما لي برودوي نون امبوزابل. قلنا لي برودوي نون امبوزابل هما لي برودوي الغير خاضعين للضريبه، و لي ريانتيغراسيون هما لي شارج نون اكسبتي يعني لو كونترول فيسكال ما كيقبلكش دوك لي شارج، يا اما ما كيكونش ليها ليكزيرسيس يا اما كيكون فيها واحد لا ليميت اللي دايره الدوله في دوك اللوا فيسكال وانت ما كتحترمهاش. هذاك الشيء كيكون نون اكسبتي كنديرو في لي ريانتيغراسيون. شنو كنحسبوا نقصوا من هذه ديكسيون؟ قلنا موان روبور ديفيسيتار. هذا ديفيسيت دو ليكزيرس 2018 هي روبور ديفيسيتار. فكيف عندنا في 2018 يعني غادي ندخلوها في هذا الحساب نتاع الريزلتا فيسكال باش نخرجوا الريزلتا فيسكال نت. لحقاش هذه الخساره حققناها العام اللي فات وكيقول لك عندك الحق انك تدخلها باش كتحسب الريزلت في الروبور ديفيسيتار يعني باش تحسب الريزلتا فيسكال نتاع الاخر نتاع 2019. فيها لابارتي تاع الاخر وفيها واحد لابارتي تاع 50000. كيف قلنا المره اللي فاتت انها يعني هنا فيها هاد لابارتي تاع 50000 راه ما فيهاش لا ليميت يعني واخا تفوت 4 سنين تقدر تبقى تدخلها في ديك روبور ديفيسيتار. بصح ال 100000 اللي باقيه عندك لا ليميت نتاع 4 الوغ حنا مادام درنا غير في 2018 داك الديفيسيت الوغ غادي ندخلوها في نتاع 2019 مازال ما فاتت 4. داكشي اللي درنا هي 830000 الريزلتا كونطابل بلس لي ريانتيغراسيون موان ديديكسيون موان روبور ديفيسيتار. شحال كتعطينا؟ هي الريزلتا فيسكال 1,130,000 درهم. هذه هي الريزلتا فيسكال. صافي دابا رانا جاوبنا على الكيستيون الاولى. الكيستيون الزوجه شنو قال لك؟ كالكيلي ليس تيوريك اي لا كوتيزاسيون مينيمال بور ليكزيرسيس 2019 ساشون كو عطينا واحد لي زانفورماسيون على الشيفر دافير شحال كيساوي، برودوي اكسسوار شحال كيساوي، برودوي فينونسيير شحال كيساوي، برودوي نون كورون. هادو فاش كينفعونا باش كنحسبوا في الكوتيزاسيون مينيمال. كيف كنعرفوا الكوتيزاسيون مينيمال؟ هي شيفر دافير بلس برودوي اكسسوار بلس اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون بلس برودوي فينونسيي موان ديفيدوند بلس يعني برودوي فينونسي غادي نقلعوا منهم ديفيدوند بلس سيفونسيون اي بريم اي دون روسي كتضربها في لو طو. كيف قلنا لو طو نتاع 2019 هو 0.75% ونتاع 2018 وقبل هو 0.5%. صافي دابا غادي نحسبوا لياس تيوريك. هذا كيتسموا لياس تيوريك لحقاش هذاك غير كنحسبوه واحد لياس غير نظري ان باش كنقارنوه مع الكوتيزاسيون مينيمال وكنشوفوا الكبير فيهم هو اللي كنخلصوه كوم اياس دي يعني هو اللي كنخلصوه للدوله. داكشي علاش كنسميوه لياس تيوريك لحقاش كنحسبوه عاد كنقارنوه مع الكوتيزاسيون مينيمال عاد كيكون باش كنجبدوا لياس دي. فاللياس تيوريك شنو كيساوي؟ ريزلتا فيسكال فوا لو طو موان سوما ديدوير. غير واحد المعلومه المره اللي فاتت في هذا لو طابلو هي عندنا انفيريور ايغال ا 300000 كيكون لو طو 10% سوما ديدوير زيرو. هذه بالنسبه ل 2018. كنت المره اللي فاتت في هاد سوما ديدوير درت غير نتاع 2018 نسيت نتاع 2019 ف زيرو. الا كانت سيبيريور او ايغال 300 سيبيريور 300000 و انفيريور او ايغال ا مليون كيكون في لو طو نتاع 2018 20% في نتاع 2019 17.5%. بصح سوما ديدوير في 2018 كانت غير 30%، كانت 30000 وفي الاخر في 2019 شحال ولات 22500. هذه المره اللي فاتت هاد لابارتي نسيت ما درتهاش. بالنسبه للسيبيريور 1 مليون 31%
سوما ديدويغ بالنسبه ل 2018 يعني لي بروف اللي كيخدموا بلا لوا دو فينونس تاع 2018 140000. وبالنسبه ل 2019 157500. في هذا لوكا شحال عندنا الريزلتا فيسكال؟ الريزلتا فيسكال عندنا مليون و130000. يعني فين غادي تنحصر؟ غادي تنحصر في سيبيريور 1 مليون، يعني لو طون تاع 31%. الا كان البروف ديالك يعني كيخدم بلا لوا القديمه، فغادي يكون لو سوما غادي دير هكا مليون و130000 و 31% موان سوما ديدويغ موان 140000. الا كان كيخدم بلا لوا د فينونس القديمه. والا كان كيخدم بتاع 2019 فغادي تكون سوما ديدويغ هي غادي تكون هنايا سوما ديدويغ 157500. صافي كتخرج تضرب هذه في لوطو اللي خرج لك تنقص منه سوما ديدويغ باش كيخرج لك. هذا هو لياس تيوريك. غادي تجي دابا شنو تحسب الكوتيزاسيون مينيمال. الكوتيزاسيون مينيمال قلنا شنو كتساوي؟ الشيفر دافير اللي هو اللي عندنا هنايا 10 المليون و250000 بليس برودوي اكسسوار 80000 بليس برودوي فينونسي. شو برودوي فينونسي عندنا 70000 دون 30000 دو ديفيدوند. وحنا شنو قلنا في لا فورميل؟ انك كدير الاخر برودوي فينونسي موان ديفيدوند، يعني ديفيدوند كتنقصها. داكشي اللي غادي نديرو 70000 موان 30000، يعني تبقى عندنا في برودوي فينونسي غير 40000 بليس لي برودوي نون كورون. برودوي نون كورون حتى هما ما كيدخلوش كاملين، كيدخلوا غير لي سيبفونسيون ولي بريم اي دون روسي. يعني هنايا عندنا 165000 تاع برودوي نون كورون دون 65000 دو سيبفونسيون اي دون روسي. يعني شنو غادي ناخذو؟ ماتش ناخذو 165000 كامله، غادي ناخذو غير 65000 تاع سيبفونسيون اي دون روسي. داكشي اللي درنا ها هي الشيفر دافير بليس برودوي اكسسوار بليس برودوي فينونسي عندنا 70000 موان 30000 تاع ديفيدوند، يعني تبقى غير 40000 بليس الاخر لا بارتي تاع الاخر سيبفونسيون اي دون روسي. هاد التوتال كامل كيخرج لك نتاع 10 المليون 435000. فاش كتضربه في لوطو؟ قلنا لوطو نتاع 2019 هو 0.75%، اللي لوطو اللي قبل كان هو 0.5%. صافي غير باش تبقى حاضي. يعني انا كندير كاع ليكا على حسب كاين دي بروف اللي ما كيخدموش بلا لوا د فينونس تاع 2019 كيخدموا باللي قبل. الوغ داكشي علاش كنقول هادو باش حتى هما ما يتلفوش. داكشي اللي درنا ها هي ضربناها في فصل الاخر 75%. شحال خرجت؟ 182262.5. هانا خرجنا لياس تيوريك و كوتيزاسيون مينيمال. صافي رانا جاوبنا على الكيستيون الزاوجه. الكيستيون الثالثه قال لك ديتيرميني لياس دو او تيتر دو ليكزيرسيس 2019. لياس دو شنو هو؟ يعني هو لياس اللي تخلصوا الدوله، ياك هو الذي تفرسه تخلصوا. شنو كيكون يساوي لياس دو؟ وكتقارن ما بين لياس تيوريك اللي هو هذا اللي خرج لك و الكوتيزاسيون مينيمال. شنو كتاخذ فيهم؟ كتاخذ فيهم الكبير. ها هو لياس تيوريك شحال عندنا؟ ها هي لياس دي اون لياس تيوريك 192800، يعني والكوتيزاسيون مينيمال 78262.5. يعني عندنا لياس تيوريك كبر من الكوتيزاسيون مينيمال. يعني لياس دي شنو غادي تساوي لنا؟ غادي تساوي لنا لياس تيوريك اللي هو 192800. هذا هو اللي غادي تفيرسيه الدوله في العام في هذا العام. يعني صافي حنا في التالي ديال العام كنديتيرمينيو داك لياس. دابا رانا كنخدموا في 2019، يعني في 2020 غادي تخلص لهم هذاك هو المونطو اللي تخلصه لهم. باقي لنا هاد الكيستيون الرابعه بروسيدي على ريغولاريزاسيون دو لياس ساشون كو اكونت بريفيزيونيل 140000. باش نفهموا حنا الاخر في الفيسكاليتي في لياس شنو كنديروا. حنا مثلو في 2018 في التالي ديال العام كنخلصوا واحد الاخر، في التالي ديال العام كنحسبوا في 2018 مثلو حسبنا وخرج لنا مثلو واحد المونطو ديال لياس ديال 100000. الوغ هذاك 100000 فوقاش نخلصوه؟ غادي نخلصوه في 2019. غنخلصوا في 2019 كنخلصوا في 2019 وفي التالي ديال العام كنوليو نحسبوا في 2019 في التالي ديال العام نمثلو حسبنا وخرجت لنا 150000. يعني شنو داكشي اللي كان خصنا؟ شنو كتعني؟ يعني داكشي اللي كان خصنا نخلصوه كثار من داكشي اللي خلصناه. راه كان خصنا نخلصوا 150000 ماشي غير 100000 اللي خلصناه. في هذه الحاله شنو غادي خصك تعطي للدوله تفيرسي لها ديك لا ديفيرونس كتسمى غوليكا. يعني ديك لا ديفيرونس تاع 50000 خصك تولي تزيد تفيرسيها للدوله. نمثلو لوكا كونترير. نمثلو حنا كانت عندنا في 2018 حسبنا باللي 100000 وخلصناها في 2019 وفي التالي ديال العام كيحسبنا خرجت لنا غير باللي كان خصنا نخلصوا غير 50000. شنو كتسمى؟ يعني داكشي اللي خلصنا 100000 كثر من داكشي اللي كان نورمالمون خصنا نخلصو. حنا اللي كان نورمالمون خصنا نخلصو غير 50000 كتسمى اكسيدون. كدير 100000 اللي خلصت
موان داكشي اللي كان نورمالمون خصك تخلص 50000 كتخرج لك الديفيرونس 50000 هذيك الدوله خصها ترجعها لك. هذه هي لا ديفيرونس. داكشي علاش راكم كتشوفوا هنايا اكونت بريفيزيونيل حيت اكونت بريفيزيونيل بحال هي ديك اللي خلصناها غير كوم بريفيزيون. فاش كنوليو نحسبوا في التالي ديال العام كنشوفوا داكشي اللي كان خصنا نورمالمون اكزاكتومون نخلصوه وكنديروا هكا. حنايا اون اكونت بريفيزيونيل 140000 هو اللي خلصناه ايفيكتيفمون، وعندنا في لي اس دي شحال 192800 هذا هو المونطو اللي كان خصنا نورمالمون خصنا نخلصوه. شنو كنديروا؟ هو عندنا لي اس دي اللي كان خصنا نخلصوه اكثر من داكشي اللي خلصناه. شنو كتسمى غوليكا 192000 اللي هو نورمالمون كان خصنا نخلصوه موان 140000 اللي خلصناه ايفيكتيفمون، كتخرج لك واحد المونطو. دابا هذا خصك تولي تزيد تخلصو ابيي اليطا، يعني خصك تزيد تخلصو اليطا. اليطا نمثلوا لو كانت الكونترير، يعني حنايا في لاكونت بريفيزيونيل كانت 192000 و في داكشي اللي خلص اللي خرجنا في لي اس تي 140000، يعني غادي نديرو 140000 موان 192000 تخرج لنا موان 52800 كتسمى اكسيدون، يعني الدوله خصها ترجع لك. صافي هادو هما الاخر. شنو كنحسبوا في هذه الاخر فوقاش كنفيرسيوه بعدا الا كانت كتسالك الدوله خصك تفيرسي لها قبل من شهر 3 اللي هو كيكون فيه اول فيرسيمون. غادي نشوفوا كي كنخرجوا داك المونطو ديال لياس في العام هارنا خرجنا في 2019 المونطو ديال لياس خصنا نخلصوه في 2020. ها على لي طرونش اللي كنخلصوا فيه عندنا بروميير اكونت، يعني البارتي الاولى شنو كتساوي لي اس دي فوا 25%، يعني لي اس دي بحال اللي مقسوم على 4 كيتخلص في 4 طرونش. الاول كيتخلص في 31 قبل من 31 3 2020. الزاوج الطرونش الزاوجه كتخلص 30 قبل من 30 في شهر 6 2020. الثالثه كتخلص قبل من 30 في شهر 9 2020، والرابعه قبل من شهر من 31 في شهر 12 2020. يعني هادو هما داك لياس دي اللي خرج لك دابا بحال مثلوها. هو خرج لنا شحال؟ خرج لنا هنا 192800 غادي نضربو، يعني لياس دي غادي تضربه في 25%. شحال غادي يخرج لك؟ غادي يخرج لك 48200 ابيي اليطا افون 31 3 2020. دابا في 2020 شنو غادي تخلص في الاخر في شهر 3 قبل شهر 3 مونطون ابيي افون 31 3 2020. غوليكا هي ديك الغوليكا اللي خرجت لنا هنايا اللي خصنا نزيدوها نخلصوها للدوله بليس بروميير اكونت اللي هو هذا هو 48200. داكشي اللي درنا جمعناهم بزوجهم خصك تخلصهم قبل شهر 3. ولي طرونش الاخرين يعني الزوج دوزيام اكونت بنفس المونطو كتضربها في 25%، يعني غير المونطو راه كتقسمو على 4 يبقى كل مره تعطيهم واحد لابارتي. صافي هادشي اللي كاين في هاد ليكزارسيس. ان شاء الله يكونوا فهمتوا شويه من داكشي اللي كنت كنشرح. والفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديروا هاد لي ريانتيغراسيون دي ديكسيون. غادي يكون الفيديو طويل مي نحاولوا ان شاء الله، والله يوفق الجميع ان شاء الله.